القدم كنت شاد فرقه ديال ال troisième division، شدينا شي 4 سنين تقريبا، والماديات هي اللي لعبت الصلاحيه. انت شديتي فرقه وصلتيها troisième division؟ troisième division. اش من عام؟ في 2012. 2012. دابا حاليا ما كاينش ملعب. الملعب مشيت شو كانت واحد ال tournoi ديال رمضان، مشيت في الملعب لا. لا. قرية سيدي طاش فيش ملعب؟ ملعب. شنو على التراب؟ ملعب على التراب ما كاينش. ملي كنا في troisième تلاقينا مع الجمعية عصبة الغرب، واتفقوا معنا باش يديروا لنا terrain synthétique. وقعت شي مشاكل ما تلغى داك الشيء. كان troisième division، دابا حاليا كنشوفوا troisième division كتاخذ واحد المبالغ مهمه. سي حكيم دومو كتر خيرو، مشينا عنده انا ورشيد الحر ووعدنا، الله يكثر خيره، وما المسائل ما وصلتش ما سي طبقتش. نصيري، كاع هادشي وصلتي ليه، والان حاليا كنشوفوا اصابع ديالك مبتورين، ولا حول ولا قوه. كنعتذروا على هذا المشهد. انت سي النصيري رغم يعني عانيتي مع ابناء المنطقه، وصلتيهم troisième، الان انت كطلب حاجة واحده، دراجة ثلاث عجلات. هذا اللي صراحة وما تقدر تزيد، وغالب الله هذا هو. ما كاينش شي محسن، الله يكثر خيره. انت كنتي مع الشباب ديال قرية 16، وصلتيهم troisième division، كلشي. واش درتي شي مبادرة ودقيتي شي ابواب هنايا باش يساعدوك؟ جبنا الحمد لله، جبنا بلاقي، جبنا الدري ديال رشاد البرنوسي والدري ديال الوداد، لعبوا كره مع الدراري، والمهم واخا سي نصير، انت كتهضر معايا والدموع في عينك، علاش؟ يعني شنو تفكرتي ايام زوينه؟ وجات فرقه ديال الجيش داروا لي التكريم، الله يكثر خيرهم، العام هذا في شهر 11. واش هاد العمل كنتي كتخلص عليه ولا لا؟ لا، هو كنضحي ماديا من جيبي، ماديا من جيبي كنضحي. من جيب؟ آه، من جيبي، اكثر من جيبي كنضحي. اخيرا دابا في هاد اجي الحالة دوزت. كنشوفوا دابا حاليا سي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أنت كتعاني، أنت كتعاني. وصلت لينا الله دابا توصل. إذا واخا سي نصيري، كتقول لنا النمرة ديالك، النمرة. 06 67. قرب الميكرو عندك. 06. 67. 67. 54. 54. 20. 20. 22. واخا، عاود، 06. 67. 67. 54. 54. 20. 20. 22. 22. هذا الاخوان سميتو النصيري، كاين حاضر من قرية سيدي بطاش، اقليم بنسليمان، ما بين بنسليمان وسيدي يحيى زعير. اللي بغى يتواصل معاه، النمرة ديالو خلاها، يساعدو بواحد الدراجة من ثلاث عجلات اللي تكون هي الوسيلة الوحيدة باش يبقى يتنقل. سي النصيري، انا كنعرف حق المعرفه، عطى اجيال وساعد اجيال في كره القدم ديال سيدي بطاش، لكن للاسف في هذيك ال période ما كانوش الناس عندهم غيره على كره القدم. كما سمعتوا الصاد، فروق كبيره، ما كانش عندهم غيره على القريه، كانت همهم الوحيد هو المصلحة الشخصيه. وباقي نضحي. وباقي تضحي؟ باقي نضحي، لا سمع، نضحي كرة القدم. رغم الاعاقه؟ اه، نضحي. دابا صباعك مقطوع ومازال باغي تضحي؟ نضحي بالدراجه، نمشي مع الفرقه، نمشي معاها، نضحي معاها. فهمت؟ ورئيس الجامعة القرويه اتصلت به، الله يكثر خيره، وصل امين، هضرت معاه. قرب عندك الميكرو. هضرت معاه على الفرقه، قال لي مرحبا. هذه بصراحة ما خسرناش عبد كلمة زوينه، قال لي مرحبا، ولكن خص معنا نتلاقى شي رياضي اللي غادي. كاين الحمد لله، كاين الزرده المسلوب، كاين الجودة الجوب بمستوى. هاد الاخوان كاملين كنعرفوهم كاين بحكم المعرفه. كاين مصطفى عزوز، الله يكثر خيره، كاين الناس اللي تيضحيو وباغي الا مشيتي عندهم تيتعاونوا معاك. ولكن ولا ما تعاونوش بصراحه، ما الناس ما واش خيرات. كتحس براسك ضعتي في ضعت الحمد لله، ماشي واخا تنشوف الوجوه ماشي، ما كنتاسف مزيان. طلعت ال terrain شتو هذا ال tournoi ديال رمضان، جاتني الغيرة بزاف. كي شفت ال terrain رجعت بحالي، ما كملتش المقابلة ديال رمضان. ما شفت ال terrain الشباكي مشى، ال terrain ما بقاش هو هذاك، ما لا اله الا الله. لا حول ولا قوة. شكرا سي الناصري، كمل النمرة ديالك راه قلتيها. شكرا شكرا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا. لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.